السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين بالماضي يعني كإطار يعني جزائري يدي 6 مليار، يدي إشهارات جزائرية، كي يلعب يعني كاين اعلام تاع الجزائر، كاين منا كاين منا، لكن وين دار تصريح وين قال لهم يعني ارفع القبعة للمغرب والطاقم وليد الركراكي، المغاربة قاموا بمونديال جيد جدا ويستحقون كل ما حدث لهم. شوف كيفاش ومن بعد شوبير كي يهدر على المغرب يديرلو هاك، هذا خائن، هذا راه يشيت المغاربة، من ايا انتم، انا نعرفكم انتم تاع متبعين يعني مسيلمة الكذاب، نعرفوكم مليح. صح شوبير كي زاركم بالهضره تجو تقولوا له، تجو تكومونتي عندي تقول لي شوبير خائن، مدرب كيما هذا يعني يعتبر اطار جزائري يعمل في الجزائر، يعمل في الجزائر. واو لا، واو لا خويا، انت كي تجي عندي انا تكومونتي تقول لي انت خائن. صح انا صح، معليش ديروني خائن، انا نهضر دائما على كرة القدم، على الرياضة، نهضر على الرياضة، نهضر على الحقائق. يعني انا ما نخليش انا صحفي يجي يبيع لي الكذب، يمشي فترة في القناة تاعو، في القنوات تاعهم يبيعوا الكذب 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 الكذب، يبيعوه ما عارفينش تا كاين، يكذبوا على الشعب، بينظموا بيديروا بينظموا بيديروا، هما ما عارفين باللي كي تطرطق يعني ما نظموا والو، يخرجوا يقول لك ها الكولاسه لقجع دارنا ولا فلان دارنا وفلان دارنا، واو لا يديروها لك كيما انا ما نبغيش انا الهضرة تاعهم، على ديك نهضر لكم الحقيقة، انا ضدهم ونبقى ضد هذا الاعلام الخبيث اللي بسببه يعني هذا الاعلام وين يطلع لك فراعنه. شعندنا من 2019 شعندنا يعني Coupe d'Afrique، شعندنا وين اكبر عصابة كره قدم يعني وفرعون، وشعندنا كيفاش صرات، شوف كيفاش هي صاريه، كانوا الناس مضرة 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 مضرة، يخرجوا يقول لك ها زاتشي قدم الجزائر. يا ودي زاتشي شا قدم الجزائر؟ Coupe d'Afrique انت جبتها، ودي بركة ما تشكلها، شا قدم زاتشي الجزائر؟ شا قدم؟ شا قدم؟ كان متهلي فيك في الدراهم، كان يعطيك 278 الف اورو، هذا مكان. وين نعاودو نولو نتكلمو، الله يسهل عليه، يشكر المغرب، يشكر السنغال، يشكر، الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. بصح نتمنى ان شاء الله بربي ايا اصحاب اللي قسموا علينا الوطنية، تعطونا وطنية في جوطه، الله يرحم الشوابين، هضروا لنا على هذه القضية. وين تحدث المدرب المنتخب الجزائري جمال بالماضي عن انجاز الذي حققه المنتخب المغرب في كأس العالم قطر 2022 باعتباره أول منتخب إفريقي وعربي يبلغ نصف النهائي في تاريخ المسابقة. ناس خدمت سي بالماضي، ناس خدمت، يعني مدرب ما يدخلش روحه في رئيس اتحادية، ما يعين تا واحد، على ذيك الناس وصلت. انت تعرف لقجع، انت تعرف لقجع ولقجع يعرفك، تعرفوا بعضكم بعض احسن معرفة. تا كي تهدر سي جمال بالماضي اعلم باللي عندهم ادارة في المستوى، اعلم باللي عندهم ادارة في المستوى. خاطش علاه كاين بزاف، كاين بزاف اللي كان في قلبو، كان في قلبو يعني كان معليش. وقال بالماضي في مؤتمر صحفي يسبق مواجهة النيجر في تصفيات كأس كوت ديفوار: أرفع القبعة للاعبين المنتخب المغربي والطاقم الفني بقيادة وليد الركراكي على أدائهم في المونديال. يا خويا الركراكي ما تقلش على اللعابة، ركراكي وين ما كاين لعاب يروح يديبلاسي عنده يهضر معاه يجيبو. ركراكي ماشي الرجالة تجيبلو يعني يقول له صح قول انايا، ركراكي يقول لك انايا ولا يقول لك الناس اللي يجيبوا اللعابه مكتشفين مواهب. هذه هي ركراكي، ما يكذبش على الشعب، والشعب ما يقبلش الكذب تاعهم، ما يقدسوش، ما عندهمش تقديس. انا نقولها لك، ناس ما عندهمش تقديس، عشان تخاف مليح في راسك. مغاربه. انا ولي تبع المغاربه، نقول لكم علاه ما يقدسوش، ما كاش تقديس. كاين كرة قدم، تغلط تخلص، ما كاش تقديس، راه تربح، تقديس قليل. انا نقولها لك، ما يقدسوش، على هذيك عجبوني انا. حنا هنا ولاو على بالك كثر خير ايكابي ايكابي. على بالك انت كيما هكا مشاك باغي تسكت، راك دير في الشعب يو منو القناة الهداف وفلان وفلان، تربح. غادي تروح خدم بركة، ما تعس فيه بالشيخه بالشيخ. كون جيت تسمع لك راك ناجح، بالشيخ كون سمعت لك راك ناجح. قاعد طايع على بالشيخ، تبع فيه بالشيخ، تبع فيه بالشيخ، تعيط المؤمن تقول له جيب فلان جيب فلان في القناة تاعو يشكروني، ما تشكله مالك. طايع على بالشيخ تاع بالشيخ مالك، بالشيخ عنده فيك histoire في l'équipe nationale ومن حقه يهدر. بالشيخ عنده histoire في l'équipe nationale، من حقه يهدر، خاطر ما كاش واحد. انا نبقى واحد يبغي صح بالشيخ على اللاعب محرز منا بالك كنت ضده في واحد الامور، surtout محرز، بصح من بعد بالشيخ راه يهدر. بالشيخ من حقه، قال لهم باللي مدرب فشل، حقه يهدر يقول باللي مدرب فشل. هاو فشلت انت روحت coupe du monde، دروك انت رجعت supporter. تعقل نهار اللي قدام لهم coupe du monde قلت لهم غادي supporter المغرب، تونس والسعودية وقطر رجعوك supporter، ما رجعوكش مدرب. انت سونغ جا في 9 ايام ربحك، بين اللمسة تاعو ربحك وراح حصلتو في قصابه. مالكم coupe d'Afrique في الكاميرون قلتو لنا سحور، قلتو لنا قصامه. دروك فاني قناة الهداف، فهذه قناة الهداف. ثم انت لازم كل خطره كاينه حاجه. هي بركة ما تشكل علينا على الشيطان. هيا جماعه، surtout واحد من نهضر على المغرب يكتب لي يقول لي قلع العلام تاع الجزائر. اذا قلعت انا العلام تاع الجزائر، انت قلع اللباس تاع اختك ولا تاع امك، وانا نقلع العلام تاع الجزائر. انا نهضر على المغرب ناحية رياضيا، نهضر في الرياضه، عجبني الرياضه. يبغوا بلادهم، يقول لكم باللي نتوما هنا بغوا بلادكم، بغوا بلادك، بغي بلادك، خدم بغي بلادك. كي نقول لك باللي لقجع راه يخدم في بلادو من حقه، من حقهم. كيف انتيا انت ما تخدمش بلادك، ماشي خادم بلادك. نقول لك خدم، انت تقول لي باللي انتيا خائن. خدم بلادك، خدم بلادك هنا، ما تجيش انايا تجي تكتب عليا انا ومنا و4 سنين وانا négocier و10 سنين. انا مزيان جاي تما، مزيان جا من 2026. كنت تقول لنا 7 سنين ولا 8 سنين وانا négocier مع لاعب لوطو صغيره، غادي نولو نجيبو الواطا صغار اللي يجوي. نروح نشري لهنا من عند ميلو الجورنال، نشري عليه لوطو صغيرة ونديرها في وسط باكية تاع ما تكبر. يلا تروح، روح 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 خدم خويا، روح خدم بركة من الهضرة العايه. روح، انا نقولها لك، خدم خدم بركة من الهضرة العايه، انا نقولها لك مليح. الله يسهل عليك. اشكر المغرب، اشكر مصر، اشكر تونس، اشكر. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. انا مش راني ننتقد فيك، انا ننتقد في الناس هذو اللي يقول لك باللي شوفي راه يهضر على المغاربه، راه يشيت لهم. انا شيت لهم والو عبدي، انا قلت لك باللي عبدي ديروا كيما هما، شوف عندهم خدمة خدمة خدمه. équipe nationale يقلبوك يقلبوك يرحوك. l'équipe nationale تاعهم كيما راهم كيما هاك، والله لا رحاوك، والله العظيم. شوف كون ما يخرجوكش بالنقاب، انا ما نعرفش بولا كاع. كيما راهم هكا مغاربه، كيما راهم كيما ويقلبونا يلعبونا، نطيحوا معاهم premier tour coupe d'Afrique، والله لا خرجوك بالنقاب، والله لا بالنقاب الا نقبوك. دخل لعبي راسك الارض حميده الارض. انا نقول خدم واسكت، خدم. خاطش علاه نتايا انت نقولها نقول عاود المدرب، انت كمدرب منتخب وطني ما تطورش معاك مده 4 سنين ولا 5 سنين، ما تطورش معاك، ما تطورش. انت جيت شفت الرجاله، لعبت بال système، لعبت ب équipe تاع الرجالة اللي قلت لهم ما خلاو والو. انت مي بحرت لك روح تعاود رديت بن طالب، هذه هي. مي بحرت لك روح تعاود ترديت بن طالب. تجي تقولنا باللي ما صت والو. يا ودي ما صت، حضاري عنده ثلاثة تاع ليتي تجي تقول عليه يعني الشيطان. ما تنساوش اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بالجديد. واللي مشي abonné، abonner معنا، وربي يحفظكم خاوتي.